بارك الله فيكم. يا شيخ ناخذ هذه المكالمات. أبو أيوب من الشارقة تفضل. السلام عليكم. أبو عبد نعم. السلام عليكم. تفضل. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وردت ورقة فيها طلاسم وفيها ترفع صوتي ما نسمع ترى. نعم. نعم. الآن مسموع؟ تفضل. وردت ورقة في البيت فيها طلاسم وملفوفة بطريقة معينة مع كذا. المهم أخذها أحرقها وأرميها في البحر ولي تعمل. نعم. الطلاسم واضحة ولا غير مفهومة؟ غير مفهومة. يعني تقدر تذكر لي حاجتين؟ هي ورقة ايوه فيها كلام غير مفهوم وفيها فصل شعر وملفوفة بطريقة معينة. ايش؟ الشعر. طيب وجدتها فين؟ مخبأة ولا؟ تحت السرير. تحت سريرك أنت؟ أيوه. طيب أنا أحرقها ولا أرميها في البحر ولا كيف؟ إن شاء الله تسمع تعليق الشيخ. حياك الله برضه. نعم. أخ حسين من أبو ظبي تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عندي علق الشيخ على يعني حالة وقعت لي جزاك الله خير وزوجتي جزاك الله خير. عندي نعم. الزوجة عندي كانت تعرضت للسحر ولم نذهب إلى أحد غير توجه الله سبحانه وتعالى وتعاوننا على هذا البلاء بالرقية. وكنت أقرأ الرقية أنا هنا في أبو ظبي والزوجة عندي في المغرب وكنت أقرأ الرقية واستمرت لمدة 2 سنين وكذلك فترة إجازة. فسبحان الله العظيم فنصر الله سبحانه وتعالى لكن بعد 2 سنين فسبحان الله العظيم اكتسبت خبرة فقط هذه 2 سنين حتى أني كنت أقول زوجتي بأستاذتي يعني لأن كانت تحكي لي كل الأشياء اللي باختصار حسين باختصار لأن وقت البرنامج. نعم أنا عارف أطول عليك لكن سبحان الله العظيم أهم شيء أننا الحمد لله الله سبحانه وتعالى على هذا البلاء هذا فكنت أقرأ عليه التليفون من هني من أبو ظبي لكن بعدين لما شفت من أبو ظبي للمغرب. لما التكلفة كانت شوية في الهاتف فبديت أدل بعد 13 سنين وأنا أقرأ من هني بدون خط فكان لها أثر كبير سبحان الله العظيم. فجزاك الله خير أريد تعليق. إن شاء الله تسمع تعليق الشيخ. حياك الله. إن شاء الله. حياك الله. أخ نور من عجمان تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم شيخ؟ حياك الله. تفضل أخ نور. الله يبارك فيكم. أنا بالنسبة والله صراحة المعاناة كانت كثيرة لكن باختصار بقول لك الآن بالنسبة يعني الحين اللي عرفت يعني موضوع السحر وكذا يعني صراحة مستهدرين كل واحد له حالته يعني كل واحد له حالته صراحة يعني الحمد لله ان احنا شغالين على برنامج الحمد لله. والمشكلة ان الشيخ اللي الراقي اللي يعني ويقول ان المشكله ان في تجديد. تجديد. ودي توضح تفاصيل توضح. تجديد للسحر. تجديد للسحر يقول تجديد العمل. فالشخص هذا موجود يعني فين قبل كان بيتنا فلما شكينا وعرفنا طلعناه يعني ما نخليه في البيت. لكن هو معروف موجود بيننا يعني معروف وعنده محل مثلا هو صراحه ساعات يتردد في المحل مثلا ويطلع البيت يعني ما يدخل البيت لكن يقول لك الشيخ يقول كل مره يقول المشكله مشكلته انه في تجديد. فشو الحل يا هذا الرجال كيف؟ ان شاء الله تسمع التعليق على مساله تجديد السحر. اخ نور. نعم تفضل. لعل اخوان طلعوا ايميلي ضروري تواصلني اليوم عن طريق الايميل. الايميل نعم في بعض النقاط اللي اسالك عنها يعني. وبس الله يسلمك على الصعبه المشكله ان طريق الايميل لو رقم تعطينا او شيء. ان شاء الله تاخذ الايميل خذ الايميل اهم شيء عندي يعني. ان شاء الله ان شاء الله. هذا الايميل من تاخذ ان شاء الله رقم من المخرج. ان شاء الله. كنترول نعم. نودي يا الشيخ للاسئله. بالنسبه استواك في الحجر طبعا هذا خارج الموضوع لكن اقول يا شيخ طبعا استواك مظهر كم مرضى الرب كما ثبت سنه المصطفى السلام يتاكد عنده تغير الفم عنده قيام من النوم عنده ذهاب للصلاه عنده الوضوء تمام معروف لا يخفى على مسلم. انا اقول صراحه هذه نقطه يعني نبدا على الاخ ومساله المحافظه على بعض السنن. انا اشوف شيخ يعني كثير من الناس اصبح غفله عن السنن. سنة النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك يعني من يذكر انه كان
مرة من معارك المسلمين يعني هزم الجيش، فوجدوا السبب أن السبب كان أظهر سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم وهي السواك. فلذلك أنا أقول فعلا ننبه على الأخلاق، نعود عودة قوية إلى هدي المصطفى عليه السلام في جميع شؤون حياتنا. والله ما أصبنا من هم ولا غم ولا بلاء ولا شقاء ولا عناء ولا سحر ولا مسك ولا عين ولا حتى ذل إلا أن تركنا هذا المنهج المبارك الذي في سعادة الدنيا والآخرة. لذلك أنا أقول لا بد حتى نسأل في دنيانا وأخرى نأخذ بكل ذلك الدين وليس ببعضه. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ ومن ذلك هذه السنن التي والله فيها المنفعة الدنيوية والأخروية. يعني كل إنسان يعرف من الراحة تحت المتينة، يصلي بجوارك رجل راحة الفم عنده نتينة، لكن نهينا عن اتيان المساجد وقد أكلنا الثوم والبصل. الرسول كان ما يأكل الثوم والبصل، يقول أنا أناجم لا تناجون. وإذا لا بد من ذلك كما أثر عن الصحابة عمر أن تميتهما طبخا كما أثر عن عمر بن الخطاب. لذلك العلم نحرص على هذه السنن، سنن المصطفى بشكل عام، وتلك السنن التي تسبق الصلاة مثل التبكير مثل الاستواك، فهي كما ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم مطهر الفم مرضى الرب التي ولا. وعندنا في الشق المشارقة يقول وجد ورقة فيها طلاسم والشعر تحت السرير، ماذا يفعل بها؟ أنا أقول طبعا لما ذكر الذي شرع خلاص هذا تأكد أن القضية قضية تعلق بالسحر. لو ما كان نتوقف نوعا، لكن أنا أقول اختلاف السحر طبعا يختلف من حالة إلى أخرى، لكن أنا أقول الحالة اللي هي الاحتياطية، لأن من أنواع السحر ما يحرق، من أنواع السحر ما يوضع في الماء، لكن ساعات ما تستطيع تميز هل هذا النوع من أنواع السحر هو الذي يكون عدة للحرق أو لا. لأن في بعض أنواع السحر الساحر يطلب أن تحرق تلك المواد، فإذا أحرقت قد يقع الضرر بإذن الله عز وجل. وبعض طلبة العلم يقول من علاج السحر أن يحرق، لحديث إيش؟ حديث الذي روته أمنا عائشة رواية سحر المصطفى عليه السلام في مسلم، تقول أفلا أحرقته فلم ينكر عليها، فيقولون أنه من علاج السحر أن يحرق ومن طرق إتلافه أن يحرق. أنا أقول جمع في ذلك، إذا لم نستطع نميز هل هذا السحر من النوع الذي يحرق أو لا، نقول أن نجمع، والاحتياط في ذلك أن نجمع في كيفية الإتلاف. يأتي الإنسان بماء ثم يقرأ في آيات رقية، حبذا لو قرأ بالفاتحة، آية الكرسي، آخر البقرة، ثم يبدأ يقرأ آيات السحر التي في سورة يونس الأعراف ويونس وطه، ثم يمر على القواقل الكافرون والإخلاص والفلق والناس، يقرأ بصوت مسموع، يدنو من الماء، ينفث في الماء، ثم بعد ذلك يضع تلك المواد التي وجدها في ذلك الماء، فيحاول مسح الأحجار، فك العقد إن كانت عقد، تقطيع الأوراق، وضع الأعشاب إن وجد أعشاب أشياء غريبة، يضع في ذلك الماء الذي قرأ عليه، ثم يتركه ساعة أو ساعتين أو ثلاث، ثم بعد ذلك يأخذه فيحرقه. هذا أبلغ في الإتلاف بإذن الله. هذا الطريقة التي نجمع فيها. طيب قلت إذا لم يكن فيه شعر، إذا لم يكن في شعر قد يكون ليس من باب السحر، قد يكون تميمة. يعني بعضه خاصة هذا تجري عند بعض الخدم، بعضها قد تكون باب التمام، عدة من الحفظ أو ليست تدخل ضمن الأسحار، فتحتاج انك تفصل تنظر في تلك الاوراق حتى تميز هذا السحر هذا السحر او باب التمام. لكن ما دام وجدت بعض الاثار كان يرجح الجهل من القضيه قضيه السحر. نعم. بالنسبه للشيخ ذا سؤال حسين طبعا هي نقطه دقيقه جدا ذكرها الاخ حسين. ودي الاخوان يعني كم باقي وقت الحلقه؟ جرب. طيب في نقطة مهمة جدا حساسة ودي أركز عليها إخواني، لأني أذكر ذكرتها إلماحات لكن لا بد أن أطرحها طرحا. بعض السحرة وبعض العرافين قد تجد عنده نفعا. بعض العرافين يخبرك مكان الضالة، تجيب لك والله الضالة اللي سرقك فلان ولا يخبرك، ويقع هذا بعض السحرة فعلا قد يأتيك بسحرك. لكن هل يجوز؟ القضية ليست قضية منفعة، قضية مشروعية أولا قبل ذلك. لذلك هذه النقطة التي أريد أن أشير إليها. بعض الناس قد يجد أثرا ويجد منفعة لبعض الطرق التي قد تكون غير مشروعة، أو قد يجد نفعا عند السحرة، لأن الشياطين وصلت إلى هدف عظيم تريده، أنها تجعلك تتعلق بالممنوع وتترك المشروع، تجعلك تجد والله النفع في تلك الطرق البدعية أو تلك الطرق الكفرية ما وجدت نفع في سنة المصطفى عليه السلام. هذا هدف عظيم تريد الشيء حتى تتعلق بهذه الأمور. نعم. لذلك كلام جميل ابن تيمية ذكره، أذكر في الفرقان من أولياء الرحمن وأولياء الشيطان، ذكر وودي تركزوا معي، ذكر أن قد يكون هناك عابد
يكون عابدا، يكون هناك عابد. العابد لم يقل عالم، ركزوا عشان نعرف فرق العابد عن العالم. عابد له مريدين، ينظرون إلى ذلك العابد في قربته وفي صلاحه. فذلك العابد قد يدعو بطريقة بدعية شركية مخالفة فيستجيب الله عز وجل. قد يدعو بدعاء غير مشروع، دعاء بدعي في من المخالفات، فيستجيب الله جل وعلا. تأملوا إلى الكلمة الدقيقة، قال فيستجيب الله عز وجل ليس لشرعية الطريقة والكيفية، بل لما علم ما قام في قلبه من صدق وإخلاص وانقطاع وتوكل، فيكون فتنة له ولغيره. المريدون ينظرون إليه، ينظرون تلك الطريقة الغير مشروعة، فيرون تحقق الإجابة بعد تلك الطريقة الغير مشروعة، يأخذون سنة ودينا متبع، وعلقوا الإجابة قالوا لم يكن مشروعا لاستجابت تلك الدعوة. والسبب في الاستجابة هي ما قام في قلبه من صدق وإخلاص. هذا لما نجد عند بعض الكيفيات، هذا نجده واضحا جليا في بعض الكيفيات في الرقية الشرعية، بعض الطرق الغير مشروعة التي قد تكون أقرب إلى السحرة. أحيانا الشياطين يا إخواني تظهر التأثر بالطرق البدعية والطرق الشركية حتى توقع الناس في الممنوع ويتركون المشروع. لذلك كثير من الممارسات عند بعض المعالجين هي أصلا للسحر أقرب. يعني بعض يقول لك أنا عندي طريقة تحبس الجن في الجسد، ويكتب لك نون مطلوب على الرأس ويقول حبستك بنون والقلم وما يسطرون. والله هذه الكيفية قرأتها في أحد كتب السحر بنفس الكيفية، يكتب ولو أقول باسم الكتاب تضحكون، اسم يضحك يعني مكتوب. هذا في أولا تنكيس القرآن، لأنه أخذ جزء من آية قرآنية فركس القرآن وعكس القرآن، وهذه طرق السحر والمشعوذة، تنكيس القرآن وعكس القرآن. فهمتني شيء؟ فهل انحبس الجني؟ هل انحبس فعلا عن هذه الطريقة مشروعة؟ لا، يريد الناس يتعلقون تلك الطرق البدعية ويتركون المشروع ويتعلقون تلك. لذلك أنا أقول أخي، قلت في بداية الحديث، قد يجد الإنسان بعضا من النفع في بعض الكيفيات. أنا أقول لا تلتفت إلى النفع قبل أن تنظر إلى المشروع. احنا ذكرنا مسألة الرفع عن المشروع، ذكرنا في البداية قد الإنسان يجد، قد تسمع شريطا فتجد نفعا، قد يطرأ عليك والعادة تجد نفعا، قد تتابع رقية في قناة فضائية تجد نفعا، لكن المشروع لا. قبل أن أنظر إلى المنفع أنظر إلى المشروع، هل هي وفق هدي المصطفى، وفق ضوابط الرقية الشرعية، توفرت فيها شروط الرقية الشرعية حتى آخذ فيها ولا لا، ولا تنظر إلى النفع أبدا.